اليوز كيس الثانيه انا نفسي بقى اشتغلت في الكيس دي. انا كنت بعمل مشروع في نيويورك في جامعه كولومبيا مع جروب كده اوف ريسيرشرز. كنا بنستخدم البرين بقى بدل الفيس ان احنا نديتكت الناس عارفه اكسايتد اباوت اللي هم بيتفرجوا عليه ولا لا. يعني كنا بنجيب ناس نقعدهم يتفرجوا على فيديوهات كوميرشال ادز بقى موفيز وات ايفر، وبنقيس الانترست ليفل بتاعهم عند كل دقيقه في الفيديو. حلو. وبنشوف الراجل ده انجيجد قوي مع او حصل انجيجمنت عالي معاه في الفيديو دوت عند الدقيقه دي ولا لا. وبناخد الانجيجمنت والانترست ليفل دوت ونحلله ونروح نشوف ايه اللي كان بيبص عليه ساعه ما كان الفيديو ده موجود. وبنبدا نعمل حاجه اسمها او بنعمل ريكومنديشن انجنز. امازون مثلا عنده، انت لما بتروح تشتري كتاب او بتتفرج على كتاب بيقول لك this is recommended for you. الناس اللي اشترت الكتاب ده اشترت ده وهكذا. عندهم كذا تكنيك بيستخدموه، من ضمنها اللي فيكم فاهم شويه في الحاجات بتاعه الالجوريزم دي حاجه اسمها collaborative filtering. collaborative filtering ده التكنيك الاساسي اللي بيعملوا فيه الريكومنديشن. ده مثال بسيط، ده معتمد على ان انت الانترست بتاعك عامل ازاي من النافيجيشن هيستوري بتاعك، من البورشيسنج هيستوري بتاعك، من الناس اللي هي انترست في نفس الحاجه اللي انت كنت انترست فيها. بيقعدوا يجمعوا شويه حاجات كده وبويتنج فاكتورز يقول الراجل ده احسن كتاب ليه وي كان ريكومند كذا. احنا كنا بنعمل نفس القصه ديت بس يوزنج البرين، ونجيب السيجنالز بتاعت البرين وزي ما قلت دي مجموعه الفيديوز او الموفيز اللي بيشوفها، وبنطلع حاجه اسمها انجيجمنت والانترست ليفل بتاعه لكل فيديو. عند كل دقيقه بنشوف الراجل ده كان فيري اكسايتد عند الحته الفلانيه، لا الراجل ده كان فيري بورد عند الحته الفلانيه، الحته دي كانت يعني مش بالنسبه له عامله حاجه. بناخد كل دقيقه من دول، وده بقى بالنسبه للانديفيدوال، بالنسبه للناس بقى اللي حواليه كمان. زي ما قلت في المثال بتاع امازون، ان انت اشتريت الكتاب ده واكس واي زد واحمد اشترى الكتاب ده ومنال اشترت الكتاب ده وسعاد اشترت الكتاب ده، فانت الكتاب ده احسن كتاب ليك. نفس القصه دي كانت بتحصل على الجروب اوف بيبل اللي كانوا بيقعدوا في اللاب عشان يتفرجوا على الحاجات دي. بنجيبهم مقارنه، يعني الانديفيدوال مقارنه بالناس. وعملنا السيستم دوت، دي كانت الاركتكتشر بتاع السيستم ده. كنا زي ما قلت بناخد كل دقيقه من الفيديو والانترست بتاعه ونعمل كورليشن ما بينهم، وبنقدر نقول زي ما الصور اللي فاتت دي انا ما ذكرتهاش عشان هرجع لها تاني. بديله الدقيقه دي كان مثلا فيها الممثل الفلاني دوت، والراجل ده يعني الراجل ساعه ما شافه او كده كان الانجيجمنت ليفل بتاعه عالي، فهات لي ريكومنديشنز او سوري الفيديوز اللي انا اقدر ريكومندها للراجل دوت اللي بتتماشى وبتتناسب مع اللي هو شافه في الدقائق دي. الكلام ده طبعا مش انا بحسبه مينيت باي مينيت، لا انا بحسبه مينيت باي مينيت عشان اعرف على الجرانيولاريتي بتاعت المينيت، بس انا برضو بعرفه على الفيديو كله. وببدا اعمل زي ايه افريجنج تكنيكس كده، وابدا اقول ان ده ذا بيست فور هيم. كان فيري انترستينج بروجكت، يعني الاوتكم بتاعه كان ممتاز الصراحه. اللي بيعيبه طبعا انه الهاردوير بتاعه او الهاردوير، احنا كنا بنتعامل مع شركه في نيويورك اسمها نورو ماترز. عندهم طبعا الفاوندر بتاعها كان بروفيسور في الجامعه، فعنده equipments مصروف عليها جامد عشان ده يطلع كوميرشال. زي يعني ميزه مثلا الافكتيفا الشركه اللي لسه كنا بنتكلم عليها من شويه دي، ان هو اعتمد على فيري كوموديتي تول او equipment اللي هو الويب كام. انت قاعد قدام الكاميرا، ما اشتريتش ديفايس جديد، ما رحتش اشتريت equipment ولا عملت انفستمنت في حاجه عشان تعمل الابلكيشن دوت. انما اللي انا بتكلم عليه ده انت لازم تحط ديفايس على يور هيد يور برين بتسنس حتت معينه كده في البرين عشان تعرف تقدر تايدنتيفاي السيجنالز.